عليكم مرة أخرى. نكملوا التتمة ديال الكور ديالنا. اليوم غنتكلموا على les économistes n'écrivent pas comme tout le monde, يعني pas plus qu'ils ne parlent, ok, car la communication peut être aussi bien écrite qu'orale. هاد لا كومونيكاسيون هادي اهم حاجه هي غتهضروا عليها في لا تيرمينولوجي ديال لي سيمستر 1، حيت لا كومونيكاسيون التواصل هو اهم شيء انه يكون يعني شفوي كورال اكثر من ليكري الكتابي. غتقولوا لي علاش؟ حيت داك التواصل اللي كيتم بين مثلا الاستاذ والطلبه كيكون واحد التواصل شفوي انه كيشرح مزيان. هذا غير اكزامبل اللي عطيته لكم ابار، يعني داك لا كومونيكاسيون اللي كنشوفوها في عده مجالات وهي مهمه. اوكي دونك c'est cette façon particulière que les économistes ont de s'exprimer dans leur écrit et par la parole qui constitue le langage économiste jargon. Le langage économique est connu par ses mots, ou plutôt par les termes qu'il utilise. Ok, هنا les économistes الاقتصاديين اللي خرجوا يعني هما علماء ديال الاقتصاد، انهم كي اكسبريميو يعني l'écrit ou l'oral، مي انهم داك ليكري ديالهم كيديروا فيه لي بارول ديالهم. اوكي بين معقوفتين انهم كيديروا لي بارول ديالهم باش يعني كتكون اون كومونيكاسيون واخا هي كتابيه، مي كتكون واحد لا كومونيكاسيون باش القارئ كيفهم شنو هو داك المضمون ديال داك لو سوجي. اوكي هنا اسسوا واحد لونغاج ايكونوميك خاص بهم. دونك هاد لونغاج ايكونومي معروف باش واحد لي سيغتينمون بلي مو ديال لي ايكونوميست و لي تيرم اللي كيستعملوهم. اوكي نتمنى انكم فهمتوا هاد الفقره هذه حيت كنحاول نفهمكم مزيان، تبعوا معايا. دونك قالوا لينا le vocabulaire économique qui rassemble l'ensemble de ces termes est une caractéristique essentielle du langage, de l'économie et de gestion, et une première difficulté pour le non-unité, c'est-à-dire le non-économiste. Le terme économique peuvent avoir et ont d'ailleurs le plus souvent un sens dans la langue courante, mais ce qui les en distingue, c'est qu'ils ont, du point de vue des sciences économiques et de gestion, un sens scientifique. Ok, هاد le vocabulaire économique علاش دار علاش؟ انه كاين ان انصامبل ديال لي تيرم، هاد لي تيرم كيحتاجوها لي ايكونوميست. دونك خرجوا واحد لونغاج ايكونومي اي دو لا جيستيون، اوكي باش كيفهموه يعني لي ايكونوميست مع بعضياتهم وكيفهموا القارئ، انه يعني كيعرف داك الاقتصاد المضمون ديالو، المفاهيم اللي كاينه. اوكي وكيشوفوا لي ديفيكولتي ديال لا نون انيسي. لا نون انيتي هي لو نون ايكونوميست، يعني لو نون ايكونوميست. اوكي نتمنى انكم فهمتوا هاد الفقره هذه حيت راها مهمه. اوكي دونك les termes économiques, les termes économiques peuvent avoir, ont d'ailleurs le plus souvent le sens langage courant,
يعني واحد اللونغاج اللي هو يعني تقريبا يكون difficile شوية. mais ce qui les en distingue c'est qu'ils ont du point de vue des sciences économiques et de gestion عندنا un sens scientifique. هاد لي تيرم ايكونوميك في الاخر المضمون ديالها كيعطينا واحد المعنى علمي. اوكي ce sont des termes techniques comme on en trouve dans toutes les sciences techniques, des termes que l'unité non économiste a bien du mal à comprendre. يعني كيقول لنا بان هاد الترم تكنيك حتى هما بحالهم بحال كاع لي زوتر سيونس تكنيك اللي كاينين في العلوم الاخرى، مي كتختلف بداك لو نون ايكونوميست ديالها. اوكي هذا هو المفهوم ديال لو لونغاج ايكونوميك و لو نون ايكونوميست. اوكي نكملوا التتمه. objectif général. L'objectif général من هاد la longue terminologie ديال semestre 1 pour les économistes اللي كيقراو domaine ديال l'économiste. علاش دارت هاد la langue et terminologie؟ اولا pour comprendre le raisonnement économique المفهوم الاقتصادي. وعلاش دار pour des raisons الاسباب ديال الاسباب الاقتصاديه. assimiler les notions de base باش طالب كيعرف هاد لي نوسيون دو باز المفاهيم الاساسيه ديال الاقتصاد. كولتور ايكونوميك ياخذ واحد الثقافه ديال الاقتصاد اقتصاديه، واحد الثقافه انه يعني كيشوف من ناحيه لي زوتر بيي، كيعرف بلدان اخرين شنو عندهم في الاقتصاد ديالهم، علماء اخرين في الاقتصاد اللي طوروه واللي يعني بحثوا بزاف وعطاو دي زوتر تيوري. اوكي هنا كياخذ الواحد الثقافه ديالو ليستوار دي في ايكونوميك راح كتلقاوها كاينه يعني في لي زوفر لي غران دوفر لي معروفين اللي كيكونوا قدامين في la littérature économique. Lecture de l'information économico-financière. اوكي هذه مهمة، يعني انك كتقرا على لانفورماسيون معلومه الاقتصاديه والماليه، جوج حوايج اللي هما ولاو في هاد السنوات الاخيره كيتقراو هما مهمين والناس كياخذوا عليهم ماستر وكيمشيو للبلايص اللي هما فريمون ديال الفينانس. دونك هادو هما لي اوبجيكتيف جينيرال ديال هاد الكور هذا. عندنا la transition entre études secondaires et études supérieures n'est pas forcément simple. Nouvel environnement, nouveaux professeurs, nouveaux cours, nouveaux façons de travailler. Donc اول حاجه كيتلقاها الطالب، يعني انا كنهضر على لونغ ايتيمولوجي، خصكم تعرفوا لا لونغ تيرمينولوجي كتهضر على تيوري بان الطالب الاقتصادي اللي كيدخل في الجامعه الاقتصاديه اليونيفرسيتي ايكونوميك كيشوف هاد الامور هادي اللي خصو يقراها، هاد الاهداف اللي خصو يقراها، لي زوبجيكتيف ديالو، كيفاش كيدخل الجامعه، كيفاش كتكون. يعني انا كنعاود لكم مرحله بمرحله. هادو طلبه ديال اس 1. يعني كيكون بالنسبه ليتود سكوندير ديالو الديبي ديال لونطري
يعني كيلقى لي نوفو انفيرونمون عمره ما شاف في لونيفرسيتي. اول مره كيدخل ليها كيشوف داكشي بلو غران، داكشي كبير، لي زونفي، لي بروفيسور، نوفو بروفيسور عمره ما شافهم، نوفو كور، لي كور جدادين بالفرنسي، ما كانش كيقرا الفرنسي في لي كور ديالو ديما الدارجه، نوفيل فاصون دو ترافايي، واحد الخدمه اللي كتكون ديال بريباراسيون ديال لي كور ديال لي زيكزامان كتكون مختلفه. يعني الطالب كيلاحظ واحد الفرق كبير بين داك البريباراسيون اللي كان كيبريباري في الليسي في الايامات البكالوريا، و اختلاف كبير بين انه كيلقى دوك لي كور و لي زيكزارسيس و لي تي دي كلشي بالفرنسي، كلشي جديد عليه، دونك خصو يدير واحد ليفور بلو غران باش يفهم اول حاجه الكور وعاد يبدا يبريباري. Donc, l'université, c'est le début de l'autonomie. Moins de devoirs, moins de cours qu'au lycée, des professeurs que ne sont plus sans arrêt sur votre dos. Et c'est justement là qu'est la piège, يعني هنا الفخ. Donc, هاد اليونيفرسيتي ملي كيدخل ليها الطالب او الطالبه كيلقى واحد الاختلاف كبير. كيجي في الاول داكشي كلشي ساهل، دروس قلالين، لي كور قلالين، البروفيسور بعض المرات كيجي وبعض المرات ما كيجيوش، اوكي، ولا البروفيسور يعني كيكونوا كيديروا لي كور ديالهم في وقت محدد، كيكونوا في عامر، دونك كيشوفوا بزاف ديال الاختلافات، اوكي، ما كيكونش داك عليهم داك ستريس في الايام الاولى ولا الاشهر الاولى. وهنا كيقدر الطالب ولا الطالبه يوقعوا في الفخ، اوكي، انهم يتصيدوا في الاول. دونك pour certains étudiants se trouver à la veille des pareils avec tous leurs cours du semestre à réviser peut être une douloureuse surprise. Pour éviter cela, il faut vous mettre assez rapidement au travail. Donc, كاينين بعض لي étudiants تبارك الله عليهم، بعض الطلبة كيبداو الخدمة ديالهم اللي كيشوفوا هادشي كامل، كي بريباريو من الاول، كيبداو يخدموا يبريباريو ويغيفيزيو من بداية السنة، هما كيبريباريو باش ان شاء الله باش يعني ياخذوا لي بون نوت، اوكي، ويفاليديو وباش يتجنب اي طالب هاد المشاكل اللي كاينه في لي يونيفرسيتي، يعني كيحاول ما امكن انه يخدم بالزربه، يعني يبريباري بكري، يحضر الكولي كور ديالو، يخدم لي تي دي، يخدم لي زيكزارسيس، دونك يدير واحد الطرافاي بلو رابيد، اوكي. هذه الفقره اللي شرحتها لكم هي فقره مهمه في هاد لا لونغ اي تيرمينولوجي. دابا غنعطيكم لي كلي بور ريوسير، اوكي. يعني اي طالب غادي يسولني يقول لي هاد الشيء كامل شفناه وهذا وعطينا شي حل، دونك اصلا هذا هو الكور مديور للطلبه. les clés pour réussir, les conditions de la réussite. يعني vous devez avoir les prérequis, vous impliquer dans vos études, être motif, avoir une bonne estime de vos capacités. Vous devez croire en vos capacités pour réussir. Ne vous sous-estimez pas. Ok, يعني اولا غتقولوا لي شنو هما هاد لي بريروكي. لي بريروكي يعني avoir لي بريروكي هو لي كونديسيون ا رامبلير، يعني
acquis exigé pour suivre une formation. يعني انك من ضابط وانك كدير يعني كتسويفي ديك الفورماسيون اللي عطاتك اللي عندك واخا دوك لي كونديسيون اللي كاينين كيكونوا يعني كيكونوا صراحه ديفيسيل يعني باش تحملهم ولا بحال هكذا. اوكي مي كتلقى الاخر واحد النتيجه. اوكي دونك avoir les prérequis هي conditions ou ensemble de conditions à remplir pour entreprendre une fonction ou une formation. اوكي هذا هو المفهوم ديال avoir les prérequis. هي avoir les conditions هذه هي avoir prérequis يعني avoir les conditions à remplir acquis exigé pour suivre une formation. اوكي نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الفقره حيت شي فريمون جد مهمه. vous impliquez dans vos études تبعوا معايا مزيان. vous devez trouver votre méthode de travail. la méthode de travail كي الطريقه اللي كتخدموا بها اللي سهله واللي كتشوفوها efficace واللي يعني كتجيكم سهله انكم تخدموا بها. تبعوا الطريقه ديالكم الخاصه ما تتبعوا الطريقه ديال حتى شي واحد باش تنجحوا ان شاء الله. اول حاجه. تاني حاجه organisez votre temps d'étude. le temps libre est aussi essentiellement fait pour travailler. l'organisation اول حاجه l'organisation ملي كيكون التنظيم في الدراسه كتنظموا الوقت ديال الخدمه ديالكم البريباراسيون ديالكم الوقت اللي كديروا فيه لي زيكزارسيس الوقت اللي كتمشيو فيه لافاك وكتحضروا الدروس الوقت يعني اللي يعني تخرجوا فيه يعني يديروا فيه بزاف ديال لي زوطر اكتيفيتي وفي نفس الوقت منظمين في الحياه ديالكم. اوكي identifier les principales idées du cours يعني اهم الاساسيات والافكار اللي عندكم ديال الكور يعني كتمحوروها يعني هي كديروها الاساسيه في كل كور. اوكي ولا كل موديول. résumer les idées principales كتلخص دوك لي زيدي الاساسيين الافكار الاساسيه ديال كل كور وكل موديول. organisez vos idées dans un plan personnel كتنظم لي زيدي ديالك على البلان ديالك اللي درتيه ديالك بيرسونيل البلان بيرسونيل ديالك اللي درتيه. اوكي relire vos notes pour poser des questions à l'enseignant le cours d'après يعني كتقدر تطرح على البروفيسور ديالك الاسئله اللي ما فهمتيهاش لي كيسيون اللي ما فهمتيهاش تقدر تطرحها على الاستاذ ويجاوبك عليها. اوكي هادو هما الاساسيات اللي انا عطيتها لكم مهمه جدا وكتبوها. حاولوا هذا الكور اللي عطيته لكم كتبوه حيتاش فريمون راه كيتحط عليه الامتحان. واخيرا comprendre les objectifs de renseignement et pas apprendre sans comprendre يعني الفهم ديال هاد لي زوبجيكتيف هاد الاهداف ديال لي كور كاملين ديال لي بروفيسور وهاد التلاخيص وهاد الشروحات كامله يعني خاصك انك تكون اول حاجه كتفهم يعني الكور تفهمه ماشي تحفظه. اوكي بين الاخطاء اللي كيديروها الطلبه انهم كيمشيو يحفظوا نو خاصك تفهم الكور مزيان
فهمتي الكور صافي راك خادم الكور ديالك مزيان. اوكي، chercher des solutions alternatives d'autres cours d'autres exercices. هادو هما اهم اشياء اللي مهمه، انك ماشي تخدم لي كور ديالك اللي عندك في الكتاب، خدم لي زوتر كور كاينين في السيت تاع انترنت، كاين لي زوتر كور لي فيديو انا دايره يعني مخصصه لكم، لي فيديو مخصصه لكم لي كيو سي ام لي زيكزارسيس، غنكتف لكم بزاف يعني لي زيكزارسيس بزاف ان شاء الله. هادو هما يعني المراحل اللي خص اي طالب ولا طالبه يطبقوهم باش كينجحوا. اوكي، واخر شيء اللي نقدر ننصح به الطلبه هو vous devez croire en vos capacités pour réussir. c'est c'est nécessaire pour votre futur Inch'Allah. Ne vous sous-estimez pas، يعني ما تفقدوش الامال وبوسيو على ريوسكم ان شاء الله. هنايا سالينا بارت الاول ديال الانتروداكسيون لونغ اي تيرمينولوجي سيمستر 1، غندخلو ان شاء الله في شابيتر 1 نشرحو ليكم مزيان. كنتمنى لكم النجاح والتوفيق، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.